عليكم. اليوم بدنا أعلمكم كيف تعملوا المعجون. هاي ولا بتسمم ولا إشي، لأنه هذا كله من أنواع الأكل. هو طحين، ملح، هدول الألوان راح تجيبوا طلعوا. أنا جبت لكم شو اسمه، أحمر، أزرق وأخضر. أحمر، أزرق، أخضر. okay، اليوم بدنا أول إشي بدنا نحط مي. أول إشي لحظة شوي. تاني إشي راح نحط مي، نصب بعد مرة. لا يلا، بعدين راح نرجع نحط هاي المي بالكاس الثاني. رح sorry، رح نعمل اللون. انا رح اعملكم ازرق واحمر. okay، هلا ثاني اشي رح نحط لون. اول اشي انا حابة احط لكم اللون الازرق. بطلع وبحط على هاي، برجع هيك بحط هون. okay، طبعا هو غلط هيك، اما هيك صار بلساني لون ازرق. هلا ثاني اشي رح نجيب اللون الاحمر. الاحمر يعني هو بصير pink، عرفتوا؟ فعشان هيك انا منقي الاحمر عشان الاولاد والبنات ما يتخانقوش على الالوان، عرفتوا؟ يعني في وحدة بنات بتحب اللون الاخضر، بس انا عملت لون ازرق عشان في كتير كتير بنات بحبوا اللون ال pink. okay، شوي عشان مليت اطفالي. هلا ثاني اشي رح نحط زيت. okay، رح نحط زيت. okay، ايش هدول؟ هلا معلقة زيت، هاي زيت هون ماشي، وهاي زيت هون. okay، هاي معلقة زيت، الاثنين لازم يكونوا معلقة. هلا بعد الزيت ايش كان؟ 4 معالق ملح. طبعا لازم تعدوا، بس انا عادي. لاني انا متعودة فعادي، انا لانه دايما شو اسمه دايما بعمل. okay، هلا راح نخلط. هلا رح نخلطهم كتير منيح ليذوب الملح. okay، هلا رح نخلط اللون الاحمر كمان عشان يذوب الملح. تاني اشي بدنا نحط الطحين. هاي معلقة، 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 كوبايتين sorry. بس لازم تنتبهوا عشان انا بالغلط شو اسمه كبيت شوي، يعني نقطة، وهي لازم انتبه لها شوي شوي حتى. okay، هلا بس بايدكم هيك، او اذا بدكم عشان ما بتوسخوش فيكم بهاي هيك، او بتخلطوا او هيك بالايد. هلا. طلعوا لازم نعجنها كتير منيح. لازم بدنا نضل نعجن، بدنا نضلنا نعجن لبين ما يروح كل هذا الابيض. طحين يعني ما بدناش ولا طحين يجي ولا طحين. ليكو طلع، يعني انا عندي هلا بعد الطحين، فلازم اضلني هيك اعمل لحتى يروحوا كلهم يصيروا. طبعا ساعة بدكم لحتى يبطل اللون أزرق. إذا مثلا علق معاكم لازم تضلكم تحطوا مي لحتى تحسوه خلص ارتحتوا بإيديكم. يعني أنا رجعت حطيت مي، عرفتوا؟ شوفوا رجعت حطيت مي يعني أنا، فكل ما تحطوا مي بصير أسهلكم إلكم انتو، حتى أسهلنا إلنا حتى. فعرفتوا كيف؟ فهلا أنا فعرفتوا، فهذا بيطلع هيك كتير منيح بإيديكم. طلعوا حتى لو انتو اريح لكم، عشان هيك مثلا تعملوه هيك، عرفتوا كيف؟ وهيك ليكو كل ما هيك يصير بصير ازرق اكتر ويروح اللون الابيض يعني. فطلعوا كيف عم بعمله وعم بيروح كل شوي اللون الابيض. طبعا بس تخلصوا تعملوه هيك دائرة عادي. okay طلعوا هيك بتعملوه دائرة. okay هلا خلينا راح اغسل ايدي، تغسلوا ايدكم بعدين هيك بتعملوا، ماشي؟ هلا طلعوا، هلا صارت ايدي نظيفة، بس هدول يعني عشان ما بيدبغوش فعادي. ليكو يعني مثلا انا كتير كترت فعادي لو مكبرة انه هلا يعني لازم تركزوا وما تحكوش انتو، بس عشان انتو تعرفوا ايش راح تعملوا، عرفتوا؟ بس انتو لما ما تعلموش حدا لا ممنوع. طلعوا كيف ليكو انتو، لان هاي كتير ليكو. هلا بضل هيك اعمل لحتى بطل فيه ولا تبقى. طلعوا خليت الصحن كله نظيف. بس انتو يعني اذا بدكم تعملوه احمر بتحطوا قد ما بتقدروا، بتحطوا احمر شي يعني 5 مرات، عشان يعني حتى اكتر يمكن ما بتعرفوش. بس انا اللي عملته مرة، فعشان هيك طلع لون pink. عرفتوا كيف؟ هيك صار pink. بس بعد لازم تجيبوا كيس بلاستيك، بس اجيب الكيس البلاستيك وبحطه. okay بس لازم هلا اول نعمله شو اسمه دائرة. okay فيكم حتى على الطاولة، انا عادي هاي كثير ايش ما بدنا بنخبص، انا للدراسة للعمل تحتها. هلا اطلعوا صاروا جاهزين للعب. هذا pink وهذا ازرق، وعملنا احنا من قبل لون اصفر. هلا لازم تستعملوا من هدول الاكياس. okay اول طلعوا يعني كلهم لازم، واذا بدكم حتى فيكم اي لون، اصفر، pink، ازرق، اخضر، يلي بدكم اياه، بس المهم تجيبوا من هدول الانواع عشان تعملوا اللون هذا. okay وهدول قلت لكم عادي لو اكلتهم، يعني بس هيك مثلا فينا اكله من هلا، بس اعجنه يعني يصيروا زي كانه خبز. هلا شو اسمه بسكره. هدول الاوساخ من لومي احلام اسمها. okay رح تاخذهم. okay طلع. هلا حطيت اول كيس هون. okay ثاني كيس خلينا نحطه. ثاني كيس. okay طبعا طلع هذا اطرى، هذا شوي اقسى يعني، عرفتوا؟ بس اخر بعدين بالاخر بتحطوه بالبراد المعجون. يعني انا كنت عامله من قبل بس خربوا فكبيتهم، قلت عادي تاني مرة انا بعمل. كمان هاي سيدتها. سيدة دبان. هلا حطيت ثاني، هلا ثالث، حط الثالث هون. okay هلا خلصناهم. okay فهلا صار جاهزين لنحطهم على البراد، او اذا بدكم اول ما تخلصوه دغري بتلعبوا فيه او بتحطوه بالبراد احسن لا يخرب. bye. هاي صنعته بان سليم قدورة. okay انا بصنع المعجون.